مجلس محافظة الأنبار عقد جلسة لانتخاب محافظ الأنبار جديدا، وفعلا تقدم عدد من المرشحين لهذا المنصب. اليوم الحمد لله بفضل الله تعالى حصلت على ثقة أخواني السيدات والسادة أعضاء مجلس محافظة الأنبار وبالأغلبية المطلقة. حقيقة اليوم حسب البرنامج وبناء على البرنامج الذي وضعناه سواء خطة خدمية الموجودة هو أن نتمم ما بدأه السيد محافظ الأنبار محمد الحلبوسي. حقيقة خطة كبيرة جدا وفاعلة بدأنا بها منذ تسلم السيد محمد ركان الحلبوسي، واليوم سأتمم حقيقة ما بدأناه. ملفات مهمة وساخنة وكبيرة جدا، ابتداء من عودة النازحين، من إعادة الإعمار، من إعادة الإعمار واستقرار المناطق الغربية، ثم إن شاء الله قبل نهاية السنة هناك ملفات ساخنة عودة كل النازحين إلى ديارهم وبيوتهم وبشكل متكامل في محافظة الأنبار. اليوم اجتمع مجلس محافظة الأنبار بكافة أعضائه وتم انتخاب الدكتور علي فرحان خلفا للأستاذ محمد ركان الحلبوسي. فيما يخص المحافظين الذين توالوا على المناصب، كانت تبديها من المقاتل أحمد خلف الديابي، حيث كانت المعارك على أوجها معارك التحرير، معارك التحرير والدفاع عن محافظة الأنبار، وقد أصيب وتم انتخاب الأستاذ صهيب الراوي خلفا عنه، والرجل أدى ما عليه من واجبات من خلال دعم المقاتلين ودعم عمليات التحرير. إضافة إلى ذلك لأسباب خاصة تم استبدال الأستاذ صهيب الراوي وانتخاب الأستاذ محمد ركان الحلبوسي خلال هذه الفترة التي مضت. ارتأينا اليوم عقد جلسة محافظة الأنبار لانتخاب محافظ أنبار جديد محافظة الأنبار، وقد تقدم أكثر من مرشح لهذا المنصب وكلهم محترمين، ولكن اليوم تم انتخاب الأستاذ علي فرحان بكافة الحضور. الحضور كان 27 عضو مجلس محافظة، وانتخاب بالكامل أعضائه.